شوف شوف، خونا باغي يولي influenceur. الا بغيتي تعرف شنو هو الغلط اللي كنت كندير باش انني خسرت 5 المليون 50 الف درهم، فكمل هذا الفيديو حتى الاخر. نخلص 5000 درهم لواحد ال employé اللي كان مخصص انه في ال confirmation وباش ال support ويجاوب ال clients اللي كيكونوا عندنا في واتساب. So ال plan اللي كان تيطرا هو انه كيجيو بزاف ديال الميساجات باش يقدر يجاوب عليهم كاملين instantly و very fast، so كيخلي ال client تيتعصبوا ولا كيتقلقوا حيت ما كتجاوبهمش دغيا وما كتعطيهمش الوقت، which means ان ال confirmation rate ولا ال conversion rate غادي يطيح في هاد الميساجات هادو ديال هاد ال clients هادو، which mean ان المبيعات غيكونوا ناقصين وطايحين. ولكن من بعد ما لقيت واحد ال solution ديال انني نوتوماتيزي هاد les chatbots ولا نوتوماتيزي هاد ال conversation اللي كتكون ما بين ال client وال support، خليتها all automated. درت واحد ال AI bot اللي مع واتساب هو اللي كيجاوب ال clients automatically، وفي just 1 second كيكون كيجاوب ال clients ديالنا، ما كيخليهمش يتسناو بزاف، كيعطيهم كاع ال details اللي كيحتاجوا باش انه يكونفيرتيو داك ال clients very fastly، بواحد fluently، بواحد الطريقة very very respectful اللي كتخلي ال client يرتاح معاك وما كيكونش كاع عارف بلي هذاك AI ولا AI bot، كيسحاب ليه غير واحد ال support ولا واحد ال employé اللي عندنا. هذه الطريقة هذه سيفات ليا 5000 درهم كل شهر that was paying to the employee باش انه يجاوب على كاع دوك ال messages اللي كانوا كثار عليهم وما يقدرش. So this is how it works، وهذا هو الحل اللي خدمت به باش انني حاولت انني نهبط هذا ال cost، وحاولت باش انني ما نبقاش نخسر هذا ال montant هذا. وهذا الشيء عاوني باش انني نزيد من المبيعات، عاوني باش انني ما نضيعش ال clients، يعني نجاوب على اي message جا، واي client صيفط لي message نجاوبو ونعطيه وقت ونجاوب على كاع ال questions اللي عنده باش نكونفيرتيه as soon as possible ونحاول نطلع ال conversion rate as much as possible. So الا بغيتي انت هذا الحل هذا وباغي تعرف كيفاش تكري هاد ال bots هادو، so حط في ال comments bot وغنصيفط لك كاع steps باش انك تكريت انت ال automation ديال واتساب.